جيشهم، وانا كناشط ثوري بعتبروني انه نحن خون. هاك بيتي. وينه؟ هذا كل مقابل الاشجار هذه شايفها؟ ايه اشجار مثل الشجرة هذا، هذه هي هذه بيت. الحكومة التركية الدخول وتساعدنا ندخل على بيوتنا بسلام، بسلام، وتحمينا من الارهابيين البككه. ندخل ببيوتنا بامان وتحمينا من البككه ومن الارهابيين الغير البككه المتعاونين مع البككه. نطلب من الله ومن ابو بلال، من ابو بلال، من ابو بلال، من ابو بلال، من ابو بلال، نساعدكم بروحنا وبدمنا، بالروح وبالدم. Ben de anlatıyorum sana niye çekmiyor. İnanmıyor musun bana? جو ميليشيات بيدي علينا على البيوت، اخذوا من بيوتنا، جبرونا واخذوا من بيوتنا ودكاكينا ومحلاتنا، فانجبرنا نحن جينا على تركيا. فنطلب من الحكومة التركية ترجع تاخذ مناطق شرق الفرات وتحررنا من عصابات بيده.